أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الملك الحي الحق المبين الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استدعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنك لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحانك يا عظيم المعظم، سبحانك يا قيوم المكرم، سبحانك يا باعث، سبحانك يا وارث، سبحانك يا قادر، سبحانك يا مقتدر، سبحانك يا عالم السر والخفيات، سبحانك يا رافع المسمكات، سبحانك يا مستعبد جميع الخلائق، سبحانك يا مقدر الوجد والصوافق، سبحانك يا من لا تطرأ عليه الآفات، سبحانك يا مكون الأزمنة والأوقات، على قدرك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. سبحانك يا معتق الرقاب، سبحانك يا مسبب الأسباب، سبحانك يا حي يا قيوم الذي لا يموت، سبحانك يا إلهي وإله الناسوت، خلقتنا ربنا بيدك ففضلتنا على كثير من خلقك، فلك الحمد والنعماء ولك الطول والآلاء، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك، وأنت الظاهر فلا شيء يشبهك، وأنت الباطن فلا شيء يراك، وأنت الواحد بلا كثير، وأنت القادر بلا وزير، وأنت المدبر بلا مشير. قل اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. سبحانك يا من احتجب في الأولى عن جميع الورى، سبحانك يا من تردى بالوقار والكبرياء، سبحانك يا مالك جميع الأشياء، سبحانك يا من تعزز بالقدرة والأولى، سبحانك يا من يعلم ما في الظواهر السبع والحسنى، ويا من يعلم ما يتلجلج في الصدور والأحشاء. سبحانك يا من شرف الأروض على المدن والقرى، سبحانك يا من يعلم ما تحت الجبوب والثرى، سبحانك يا من تعالى ولطف عن أن يرى، تباركت ربنا وتعاليت، لا رب غيرك ولا قاهر سواك.
اللهم أنت المنعم المفضل المكول الشكور، وأشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي ورب كل شيء، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، العلي الكبير المتعال. ضاسين ميم ضاسين، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. هاميم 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 هاميم. هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون، هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون، والله لقد هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. هاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. يفعل الله ما يشاء بقدرته، ويحكم ما يريد بعزته، ولا منازع له في جبروته، ولا شريك له في ملكه. سبحان الله وبحمده، لا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بمثلاتك، وعافنا قبل ذلك. سبحان الملك القدوس، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم علمنا من علمك، وفهمنا عنك، وقلدنا بصمصام نصرك. اللهم اجعلنا لك شاكرا، ولك ذاكرا، ولك راهبا، ولك مطواعا، ولك مخبتا، وإليك أواها منيبا. اللهم تقبل توبتنا، واغسل هوبتنا، وسدد مقابلنا، واسلل سخيمة صدورنا، وأذهب الذخل والدخل والران والإهنة من قلوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من جداع الفجاءة، ومن حرق المأنوسة، ومن الإلهاد والغرة، ومن الجم والعنة، ومن الأمور المضمرات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن ضاعتك ما تدخلنا به إلى حضيرة القدس، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا والآخرة. واحشرنا مع خير الأشاوز، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، واغفر خطايانا، واكشف رزايانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا،
واشف مرضانا، ونور جؤشوشنا واقض أوضارنا، وارحمنا جلينا، ولا تجعل العاجلة أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا، وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك، تهدي بها روعنا، وتلم بها شعثنا، وتجمع بها شملنا، وتشفي بها مرضانا، وتزكي بها أعمالنا، وتلهمنا بها رشدنا. اللهم إنا نسألك بصمدانيتك وبوحدانيتك وبفردانيتك وبعزتك الباهرة وبرحمتك الواسعة أن تجعل لنا نورا في مسامعنا، ونورا في أعيننا، ونورا في أجداثنا، ونورا في قلوبنا، ونورا في حواسنا، ونورا في نسمنا، ونورا من بين أيدينا. اللهم زدنا علما ونورا وحلما، وآتنا نعمة ظاهرة ونعمة باطنة. حسبنا الله لديننا، حسبنا الله لدنيانا، حسبنا الله الكريم لما أهمنا، حسبنا الله العليم القوي لمن بغى علينا، حسبنا الله الشديد لمن كادنا بسوء، حسبنا الله الرحيم عند السام، حسبنا الله الرؤوف عند المسألة في الجدث، حسبنا الله اللطيف عند الميزان، حسبنا الله القدير عند الصراط. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. مرحبا مرحبا بالصباح واليوم الجديد، وبالإبان والفينة السعيد، وبالسافر والشهيد. اكتب لنا ما نقول بسم الله الحميد المجيد الرؤوف الرفيع الودود المحيط الفعال في خلقه لما يريد، وهو أقرب إليه من حبل الوريد. أصبحنا بالله مؤمنا، وبلقائه مصدقا، وبحجته معترفا، ولسوى الله في الألوهية جاحدا، وعلى الله متوكلا. نشهد الله ونشهد ملائكته وأنبياءه وحملة عرشه وجميع خلقه بأنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الحوض حق، وأن الشفاعة حق، وأن منكرا ونكيرا حق، ووعدك حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. على ذلك نحيا، وعليه نموت، وعليه نبعث غدا، ولا نرى عذابا إن شاء الله تعالى.
اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا أبزارنا الكبائر واللمم فإنه لا يغفرهما إلا أنت، واهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله بيديك، نستغفرك ونتوب إليك. آمنا اللهم بما أرسلت من رسول، وآمنا اللهم بما أنزلت من كتاب. اللهم املأ أوجهنا منك حياء وقلوبنا منك هبورا. اللهم اجعلنا لهموما وظلفا، ولا تجعل ظنينا وعميا ونميما ونفاجا وداحسا. اللهم إنا نعوذ بك من الهبرمة والجأوة، ومن العتوب والخضربة والخيلولة والفيهج والرثاء والرتع والعتل والرماء والفتنة الدهماء والمعيشة الضنكاء. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاها، وأوسطه فلاها، وآخره نجاها. اللهم اجعل أوله رحمة، وأوسطه زهادة، وآخره تكرمة. اللهم ارزقنا من العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الرزق أوسعه وأنفعه. اللهم اعف عنا بعفوك، واحلم علينا بفضلك. سبحانك اللهم وبحمدك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك، ولا يهزم جودك، ولا يخلف وعدك، ولا إله غيرك. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا معبود، سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور، سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا مشكور. اللهم أوزعنا شكر ما أنعمت به علينا، فإنك أنت الله الذي ارتفعت عن صفة الجبل صفات قدرتك، ولا ضد ولا أحد شهدك حين فترت المعروشة، ولا ند حجزك حين برأت الهوبات. اللهم إنا نعوذ بك من جهمة لا تدمع، ومن جنان لا يفزع، ومن قلب لا يخشع، ومن عواد الماؤون. اللهم فهمنا أسرارك، وألبسنا ملابس أنوارك، وأغمسنا في راموز اللطائف، وأفض علينا من أظارف المعارف. يا نور الأنوار، يا لطيف يا ستار، نسألك أن تصلي على سيدنا محمد نبراس الأنبياء ونير الأولياء وزبرغان الأصفياء ويوه الثقلين وضياء الخافقين، وأن ترفع وجودنا إلى فلك العرفان، وتثبت شهودنا في مقام الإحسان. يا الله جل جلاله، يا نور يا واسع يا غفور، يا من السماء بأمره مبنية، والغبراء بقدرته مدحية، والشواهق بحكمته مرسية، والقمران بفضله مضيئة، نسألك باسمك الذي ترقرقت منه الخنس والأزهران، وتجلجلت منه العنان، حرزا مانعا ونورا ساطعا يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار،
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ضاسين ميم. ونعوذ بالله العظيم من المعازف والعظة والمحظور والمماهلة والغمار ومن كيد الفجار ومن حوادث الأسران ومن شر الأجران. يا حفيظ احفظنا، يا حفيظ احفظنا، يا حفيظ احفظنا، يا ولي يا والي، يا علي يا علي، يا من لا إله إلا هو لا يعلم أحد كيف هو إلا هو. يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حق يا واحد يا أحد يا صمد يا وهاب يا فتاح يا محيي يا مميت يا غفار. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. سلام قولا من رب الرحيم، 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 سلام قولا من رب الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار المبدئ المعيد البر المحسي الرزاق القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل المقيت الصادق الباكي الرؤوف النافع الضار المهلك المقدم المؤخر العفو الغني المغني المنتقم التواب السميع العليم البصير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا دائما بلا فناء ويا قائما بلا زوال ويا مدبرا بلا وزير، سهل علينا وعلى أبوينا كل أصير، سهل علينا وعلى أبوينا كل أصير، سهل علينا وعلى أبوينا وعلى أميرنا كل أصير. يا كهتف ليج على أعضائي وأعضاء أميرنا جميعا، يا كهتف ليج على أعضائي وأعضاء أميرنا جميعا، يا كهتف ليج على أعضائي وأعضاء أميرنا جميعا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا مبدل لما حكمت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان ربي العلي العظيم الحسيب الحكم العدل الرقيب البازخ الشامخ المجيب الغني الرشيد الصبور الجليل البديع النور المقصد الجامع الموت المعني. سبحان ربي العلي العظيم الحسيب الحكم العدل الرقيب البازخ الشامخ المجيب الغني الرشيد الصبور الجليل البديع النور المقصد الجامع الموت المعني.
سبحان ربي العلي العظيم الحسيب الحكيم الأدرك البازخ الشامخ المجيب الغني الرشيد الصبور الجليل البديع النور المسط الجامع الموت المانع. لا إله إلا الله الوكيل الشهيد. لا إله إلا الله المتين المجيد. لا إله إلا الله الواحد الواجد الوالي. لا إله إلا الله الماجد المتعالي. أعددنا لكل هول. لا إله إلا الله. ولكل روس الحمد لله. ولكل رخاء الشكر لله. ولكل أعجوبة سبحان الله. ولكل لزن حسبي الله. ولكل إثم استغفر الله. ولكل شجو ما شاء الله. ولكل قضاء وقدر توكلت على الله. ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله. ولكل مصيبة إنا لله. فرق فرق جمعهم، بعد بعد شرورهم بحق هجه ليل. فرق فرق جمعهم، بعد بعد شرورهم بحق هجه ليل. فرق فرق جمعهم، بعد بعد شرورهم بحق هجه ليل. اللهم فرقهم تفريقا ومزقهم تمزيقا وخذهم أخذ عزيز مقتدر. ولكل شجب استعنت بالله. اللهم إنا أسبحنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك وأنبيائك وجميع خلقك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبدك ورسولك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 يا رحمن الدنيا ويا رحيم الآخرة، فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وأنت أرحم الراحمين. بسم الله الشافي هو الله. بسم الله الكافي هو الله. بسم الله المعافي هو الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. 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 والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. إن كل نفس لما عليها حافظ، نعم الحافظ الله. يا حفيظ احفظنا،
نعم الحافظ الله يا حفيظ احفظنا، نعم الحافظ الله يا حفيظ احفظنا. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وضائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف كافها يا عين صاد حاميم عين سين قاف
اكفنا واحمنا هو الله القادر القاهر الظاهر الباطن الفاطر اللطيف الخبير. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. يا حنان يا حنان يا حنان يا منان يا منان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام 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 يا ذا الجلال والإكرام. أسألك بعظم اللاهوتية أن تنقل طباعنا من طباع البشرية وأن ترفع مهجنا مع ملائكتك الألوية. يا مهول الهول والأحوال هول حالنا إلى أحسن الحال. يا مهول الهول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. يا مهول الهول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك استغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد السابق إلى الأنام نوره رحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من البرية ومن بقي ومن سعد منهم ومن شغي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء لها ولا أمد لها ولا انقضاء لها صلاتك التي صليت بها صلاة دائمة وعلى آله وصحبه وعترته مثل ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعطنا كل خير وأعذنا من كل شر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم عليكم أيتها الأرواح الروحانيون والملائكة النورانيون. بسم الله النور أذن أذان نور نور آل آل نور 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 أرى أري أري نور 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 هامري ذو مري نور تكسبي نور مكسبون نور الله رب النور الأعلى الله رب النور الأعلى الله رب النور الأعلى. الواهن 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 العجل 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 الساعة الساعة الساعة. يا ملائكة النور بالنور الذي أضاء به كل نور أجيبوا واهبطوا بالنور الذي أحاط به كل نور. أجيبوا واهبطوا يا قيه أثر نون بحق رب النور. أيال النور
آل النور آهن آهن رب النور ربهان ربهان بازخ بازخ رب رب شلشهي كلشهي لمشهي ربشهي ترشهي تشارشا هشا هشي أجيبوني ضائعين وبما أمرتكم سامعين مسرعين بالعزة الصمدية والقدرة الأبدية وبعزة الإلهية الرفيعة العالية وبحق الاسم الذي خلق به ملك القدرة النور النور يا ميهزبون ويا ميهتريون يا قيو أثر نون أنون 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 ورب النور أجيبوا بحق آهن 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 انزلوا إلي بأسرع الوقت واحضروا في مكاني بالله وقدرته وامتثلوا لما أطلب واقضوا حاجتي بحق مشكش هشهش هشكش هشلش أسرئوا يا ملائكة رب العالمين بما أطلب وأرغب بحق ما تلوته عليكم وقضي بينهم بالحق وكان أمر الله مفعولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بخن بخن بسلام أرمياه بسلام بخن إن صرفوا جعل الله سعيكم مشكورا بارك الله فيكم وعليكم عززكم الله شرفكم الله أسعدكم الله بما سفرتم فنعم أجر العاملين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين okumuş olduğumuz evrad-ı ezkerden hasıl olan sevabı evvela Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin onun el ve eshabının radiyallahu teala anhum ecmain cemii enbiya ve murselin salavatullahi teala ve selamühü aleyhim ecmain hazratının ruhu şeriflerine hediye eyledim hep beraber hediye eyledik sen vasıleyle ya Rabbi yine hasıl olan sevabı silsile-i sadatın 33 altın silsilenin ruhu şeriflerine hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı Emirül Müminin Hazretlerinin kendilerimizin âbâ-u ecdadımızın aile-i efradımızın akrabâ-i taallugatımızın ve sülalemizden kıyamete kadar gelecek olanların ruhlarına ve ruhlarının makamlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı geçmişlerimizin, şehitlerimizin ve Müslüman olarak ölüp de arkasından kendilerine bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyacak olmayan Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ile sana tevessül ediyoruz. Onun yüzü suyu hürmetine senden talep ediyoruz ya Rabbi. Ya Rab, ya Rab,
Ya Rabbi, bizler öyle bir haldeyiz ki sıkıntılar içerisinde boğuluyoruz. Adeta uçsuz bucaksız fırtınalar içerisinde, dalgalar içerisinde okyanusa düşmüşüz. Belalar ile boğuşuyoruz. Allah'tan başka, senden başka yardım eli uzatacak yok ya Rabbi. Ne olur o yardım elini bizlere uzat. Biz Müslümanlara uzat ya Rabbi. Bizleri, bütün Müslümanları dünyevi ve uhrevi, maddi ve manevi sıkıntılardan kurtarıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kim bize kötülük yapmak istiyorsa, kim bize kuyu kazmak istiyorsa, kim bizim için kötü düşünüyorsa onları sana havale ediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize kötülük yapanların kötülüklerini, nazar edenlerin nazarını, sihir büyü yaptıranların sihir büyülerini kendi başlarına döndürüver ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızın ve kendilerimizin ahlakını düzeltiver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aile huzuru ver, aile huzurumuzu devam ettir. Yıkılmak üzere olan yuvaların yıkılmasına mani oluver ya Rabbi. Eşler arasına muhabbet ihsan eyleyiver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, maddi geçimsizlik, darlık içerisinde bulunan Müslüman kardeşlerimizin de maddi darlığını kaldırıver. Rızıklarını bol bol gönderiver ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine bize öyle mal mülk ver ki o mal ve mülkle bol zekat verdirt ya Rabbi. Bol zekat verdirt ya Rabbi. Bol zekat verdirt, bol sadaka verdirt, bol teberruda bulundurt, bol bol muhtaçlara yardım ettirt ya Rabbel Alemin. Namazdan, dinden, imandan uzak olan Müslüman kardeşlerimizi dine, imana yaklaştır. Namazlarını kıldırt ya Rabbel Alemin. İçki, kumar, uyuşturucu gibi kötü şeylere müptela olan Müslüman kardeşlerimizi de o kötülüklerden kurtar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, havaları ısıtıp bizleri yakma, çok soğutup da üşütme ya Rabbi. Muhterem din kardeşlerim, burada yayını durdurunuz ve benim duaya ilave etmeyi unuttuğum duaları kendiniz burada dua ederek Allah-u Teala'dan isteyiniz ve şimdi duaya şu şekilde devam edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat. Ve tekzî lana biha cemi'al hacat. Ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat. Ve terfa'una biha indeke a'la derecat. وَتُبَلِّغُنَا بِهَا أَقْصَى الْغَايَاتِ مِنْ جَمِيعِ الْخَيْرَاتِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَمَاتِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لِلَّهِ تَعَالَى الْفَاتِحَةُ